يا شيخ للتشيل الناس ما تدري من تشيله بيك جنازة أم حسين يا شيال محمولة لجل القبر يا شيال شلت أم الحسن وحسين وشلت اللي ما بين الباب والحايط عصر خشين وشلت اللي على الذرعان ضربوها وعلى المتنين ووقف لي أبحكي وياك يا شايل المعلولة وويلاه هذا بيت يكسر القلب شلت اللي مشت علي جنازة بجفن ملفوفة وكثر المرض خلاها تصير عظام مصفوفة جسد متور ميدانا من جفوفة إلى كتوفة ولي ورايح وين يا شيال بجنازة المنحولة يا أهل الفقيدة يا أهل هذه الصالحة التي مرت سنة على رحيلها ما حال قلوب أبنائها وبناتها؟ شوف أمير المؤمن شلون يحكي ويا الزهراء. شلت الليل حميل غطاء وتسقيت من احشاغه وشلت الليل صدر انصاب والمسمار اذاغه وهالليلة ضوى خغا واستوحش مصلاغه وياه الليل يصلي الليل في محراب غليلة قام يتمايل النعش على أكتاف أصحابه ويلي شلت ضلوع مرضوضة شلت ضلوع مكسورة شلت ضلوع مرضوضة شلت ضلوع مكسورة شلت عيون ملطومة ضواغا من خسف نوره يا وسفه على ام حسين علت روح مقبوره
دفنوها وابو الحسنين ظل محتار بالعيلة. بعد وياك رد الحجرته وحسين متخاصر باب الدار ومن شافه صرخ يا ياب ما شلتون خل مسمار المسمار يا كرار يتمنى وبعدنا صغار وما بقدر اشوف الباب يا حامل حمشيله يجزينا ويم حسين وقفت تسجب العبرة وصاحت يا علي يا ياب خلنا نفارق الحجرة هالمسمار ويا الباب سبت موتة الزغرة. أقرأ وحادر حاضن أولاده وفضة صيح مدهولة. أكو ناس ما يبكيهم إلا الحسين. عرج لك على الحسين يا أبا عبد الله أتخشى من مسمار جرح صدر أمك فاطمة أن يجرح صدرك؟ ما الذي فعله المثلث ذو الثلاث شعب في لبابة قلبك يوم عاشوراء؟ أنا سغم بقلبي يا عزيز فتت عشاي ثلث ولا تمكن أطلع اللام نكفى يا اختي تخلوني أموت ما حدو وياك جيب لي سكنة قبل لا يفرق البيت ودي أوصل مصرعك وانجدل وياك لكن شبيدي لازم ديالي يتامى لو يقدر السجاد ينغجال خلدك الوسدى بلد ما نغسل الطبرة هذه تجبر قلبك يا أخو انت يا زوجها وانتون يا عيالها وانتون يا اهلها تجبر قلبكم لا تقول ما فين يمروا لا تقول ما عندي شيء لا تقول ضيعت الأخوة
أني ما خودة يا حسين قواه تذر الشمر فيني السواه صوتي علمتون التلوى أنعم جوابا يا حسين أما ترى شمر الخنا بالصوت كسر أضلعي فأجاب من فوق شاغقة القناة قضي القضاء بما جرى فاسترجعي جميعا احنا غير حسين ما عدنا وسيلة والذنوب اخوي جفت ثجيلة صوتك يا اخويا احنا غير حسين بعد احنا غير حسين ودور عزبني وين ما كان أويل على ابن المات عطشان ولبت عليه الخيل ميدان